السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. معكم نعوم كالعادة. اليوم جبنا لكم وصفه جديدة، درنا لكم البسبوسه. بسبوسه ما شاء الله دايرة كي قلعمها. شوفوا الله يبارك ما شاء الله كيفاش راهي خارجه معانا. شوفوا كيفاش راهي حمراء من الجوانب، تخرج تحفة ما شاء الله. والبنه ما نحكي لكمش، البنه حبوبه. المهم البنات اللي هذه اول مرة يشوفونا يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس ويدعمونا. بن عمي دعمونا بالتبزاط، بزطونا وقت التبزاط راه غيباطلها، بزطونا. المهم البنات ما نطولش عليكم، غادي ندخلوا في الوصفة. عندنا 4 بيض، قرصة ملح، وزاز تاع الليم ولا تشين ولا في زوج كيما تبغي، 2 مغارف فرينه، كاس سكر والسميد و la vanille والخميره، 2 la vanille 2 خميره. عندك البيض، درنا 4 بيضات، زدنا عليهم قرصة ملح ومبشور تاع الليم والتشين. مبشور تاع الليم والتشين يعطيها goût شباب. درنا 2 la vanille. même البنات تقدو تخدموا الشربات غير بالتشين، الا زعما كان كاين التشين متوفر تخدمي الشربات بالتشين تجيك تحفة، تجي شابه على تاع الليم. خلطنا البيض مع ال zeste مع الملح ومع la vanille، ونزيدو عليهم كاس سكر، كاس سكر، وخلطي غاية الا قعدتي تذوبي السكر غاية وتشكل لك ديك الرغوه البيضاء. وتقدي تزيدي ال goût اللي بغيتي. انا درت ال goût تاع ال banane غير باش ندير ال couleur صفر وصاي. هي تقدي تزيدي عصير تاع الليم، نص حبه ولا حبه تعصريها. انا زدت ال goût تاع ال banane. وتزيدي كاس تاع الزيت، وزيدي عليهم كاس تاع حليب يكون دافي. المكونات تاعك اللي قد فيهم كيما الحليب والبيض، هادو لازم يكونوا دافيين. كيما البيض تكوني مخرجته ليلة قبل. وزدنا عليهم 2 مغارف فرينه. فرينه البنات رانا منخلينها، راني نقول لك تخرج لك بسبوسه وعليها كلام، دايرة كي قلع امها، تخرج خفيفة وشاربه وتخرج ما شاء الله. زدنا عليها البنات السميد بشوية، نبداو نضيفو. ديري سميد رقيق ولا متوسط، ما ديريش الخشين تاع الشامية تاع قلب اللوز هذاك، ما ديريش، ديري غير رقيق ولا المتوسط. انا درت الرقيق. وبداي تزيدي بزوج مغارف 3 وتشوفي وقت تلحقي للقوام اللي غادي تشوفيه في التالي. كيما راك تشوفي ها هو القوام. غادي نزيد عليها انا شوية، مازالت خفيفة بزاف، غادي نزيد عليها شوية سميد هاهي، وندير عليها 2 paquets خميره كيميائية. خميره ثاني نخليها باش تروح منها هذيك l'humidité، تقعد لكش مكوره لداخل كي ديريها في الكيكه تاعك. جمجمولي البنات، جمجمولي، ما تنساونيش، جمجمولي واشتركوا لي في القناة وعلقوا لي. كيما راكم تشوفوا نخلنا الخميره تاعنا نخلطها. ال plat تاعنا البنات دهنتها بالزبده ونخلت فوقها الفرينة، والفرينه الزيادة عاودت قلعتها، نفضتها وعاودت قلعتها. كيما هكا غادي نحبسها. هو القوام تاعها البنات، ديريها في ال plat كيما تبغي، plat اللي والمك، شعلي عليها لتحت ونقصي، وكي تشوفيها حمارت من الجوانب، طلعت وحمارت من الجوانب، تما شعلي عليها الفوق، حمريها غاية، ومن بعد ديري عليها الشربات وهي حامية. انا درت عليها الشربات، خرجيها من الكوشة direct ديري الشربات، الشربات تكون باردة. الشربات درت فيها كاس ونص سكر ودرت 3 كيسان ماء. عندك كي ديري 2 كيسان سكر ديري 4 ماء. انا درت كاس ونص سكر 3 كيسان ماء، خليتها حتى بردت شوية ودرت عليها noix de coco. انتي زوقيها كيما تبغي، كيما بانت لك زوقيها. ومن الاحسن البنات ما تقطعيهاش في دقيقتها، انا قطعتها في دقيقتها. من الاحسن تخليها حتى كيما نقولوا تخدميها الصباح والعشيه تقطعيها، ولا تخدميها العشية وغدوه تقطعيها، غير باش تشرب. من الاحسن تبيتيها باش تشرب لك غاية. ما تنساوش البنات تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتجمجمولي، كثروا لي التجمجيم البنات.